السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير على خير. صباح الخير عليكم. زبرتونا باش تمشيو، زبرتونا باش نفطروا ان شاء الله. زبرتونا باش نمشيو نفطروا ان شاء الله في واحد الموضع كيطلع على البحر. موراها ان شاء الله غادي نعملوا les activités مزيونه، خليكم معنا. المهم غنفطروا ان شاء الله هو الاولاني، موضع كيطلع على البحر، هادشي اللي كاين. وخليكم معنا، غادي نعملوا les activités تكون مزيونه. نتوما خليكم معنا كتاب ان شاء الله. بطبيعة الحال ها هو المترو، ها هو فين هو اللي كيدي في الجسر، ها هو فين هو، ها شوف ها هو، وهذا المترو. سه ورجعنا طايح في الدروج ما نقول لكمش. وما ان شاء الله غنمشيو مطعم، راه هو فين هو، بلاتي نوريه لكم، بلاتي ها هو كتشوفوه، هو هذا غنمشيو نولي ان شاء الله. وحنا طالعين في الدروج، الله يستر وصافي. ايه والله هادشي اللي كاين. عندنا شي يا سلام يا سلام، سلم الله يا ربي، الله حق يستحق، يستحق ان شاء الله، يستحق اننا نشوفوا منظر فيو مزيون، داكشي ماشي عادي. هي الركب، هي المفاصل، خليكم معنا. نتوما الاخوان ال vue كيفاش عامل من فوقي، داكشي ماشي عادي. والله ماشي عادي. ها هما ربني قديم ديال اسطنبول، تقريبا هادو كاملين طاحوا قدامين بزاف، شتي. نتوما كتشوفوا الاخوان باقيين طالعين، منظر ماشي عادي. شوف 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 شوف، شي ماشي عادي. مفتوح open now. ما نعرف، مزيان. غنشوفو كيفاش عامل. هو هذا المطعم. الحمد لله. كتخرج. ها هو. مزيان كده. هو هذا. اخوان هو هذا مطعم فتح، فتح هو هذا المطعم ان شاء الله غنفطرو فيه. كاين التحليات، هاد الشوكولات شي ما شاء الله، كلشي فيه مزيونة. ها انتم كما كتشوفوا معنا دابا غندخلو ان شاء الله نجلسو. شنو كاين ما شاء الله. مرحبا. ها الفيو ماشي عادي. ماشي عادي. اخوان هذا باقي ما ماشي ديالنا، ما طلبناهش، جبرنا الطابله باقا عامرة. دابا غنطلبو ان شاء الله هاد المنظر خرافي بامتياز، يستاهل نطلعو في هاد العقبة. ماشي مشكل. ايوا هادشي. كتحب الكلام ديالي مخوفنا باش كاين. شتي. انتم شو منظر ماشي عادي. اخوان ديالي مسامح، كنت ما صورتكمش المائدة حتى ساليت وكذا عاد تفكرت. المهم نوريكم قبل الله يجعل بركة. دخلوا الانستغرام تشوفوا قبل، من بعد نوريكم بعدها هو بعد. انتم هادشي اللي بقى. كاين هنايا العسل والزبده، هادي الزنجلان مطحون، هذا فستق، هذا peanut butter، هذاك شوكولات، هذاك الزنجلان بالنواه بحال النوبة ديالنا، هذا تا هو الزبدة. هنا كيجي الخيار ومطيشه والجبن، هذاك الزيتون راه فين هو، هذا الزيتون، هذا اتاي العصير راه هو انس فين هو. وهذا هو vue اخوان. غادي نوري لكم ال localisation ديال المقهى ونوريكم الاسم ديال المقهى. اجيو فطروا هنايا، مرحبا بكم. التعامل عندهم مزيان، اتاي مزيون، فطور مزيون، بيضات اومليت. انا عطاوني ديك مينيم ديال تركيا، كيجي فيها بصل ومطيشه وبيضات، فطور تركي. وهادشي اللي كاين الاخوان، وباقي غنمشيو ان شاء الله les activités اللي تركنا ان شاء الله. هادشي اللي كاين، خليكم مع les vues. شي عادي، ها انتم. انتم انتم ما بغيناش نمشيو لواحد القهوه، قهوة هي لاصقه فيها تقريبا، بيناتهم شي جوج ديرو عاد قهوه. ديك قهوة فيها التيراسه والسطح، زعما كيجيونا عندك ديك ديال هما فين هما ديك الغابيات، كيجيونا عندك كتمكن كياكلوا. ولكن البرد دابا قلنا حتى يجي شي نهار يكون مشمش شويش وغادي نعمل لكم ان شاء الله شي فطيور عمالكي تما. هادشي اللي كاين الاخوان، تهلاو في راسكم. المهم ان شاء الله غنشبروا الطريق les activités اللي قلنا لكم. سلام عليكم. انتم الاخوان شي كتهود، نتوما كتقولوا لنا الا بغيتي يهبطوا يهبط لكم الطاقه، يهبط لكم. ها انتوما سي دابا شتي كيفاش كيبان المنظر. شتي دابا عاد كيبان المنظر، الجاج كان كيبان شي منظر معاو. شو انتوما كيف ما كتشوفوا هذا هو ال resto. مكاس مكاس Yok. Yok. Koparayım mı? Evet. هذا هو القهوة. انتوما كيف ما كتشوفوا المنظر كيفاش عامل، ماشي عادي. المهم هاد الدجاجة هادي راه كتهبط باش تكونوا عارفين وصافي. راه صورتكم كيف داكشي مزيان صراحة. الله فطور واعر، دوزنا فطور مزيان في مستوى. عطونا ان شاء الله غادي نمشيو لواحد الموضع، اذا كتبنا وصلنا هو هذاك، ما كتبناش سموحات. ابي تشكر هذا راه. شوف الاجواء كيفاش عامله، شي تاريخ. شوفوا. هذا هو الشوكولات. شنو هذوك العملات ديالك. فين هما الفلوس ديالنا؟ هاي تحت. فين هما الفلوس؟ فين هما؟ 20 درهم. اي اي 20 درهم. هذه الهندية واقيلا، وهذه الاورو. هذاك الشيء ديال. شوف نعطيوها اغلى حاجة. ها شنو نوريكم، ها هو ال restaurant، هو هذا الاسم ديالو. ها انتما كيف كتشوفوا كذا باقي فوقي الا ما كتبتش. ما عرفتش واش باقي فوقي ولا لا. المهم هو هذا، حنا كنا نتاحت كتدخل كتجيب هيدا. ها هو علقنا 20 درهم تما. هاي هاي هيفسي هاي. ها انت السلام عليكم. تكتشف يلا بحالنا اخوان. جبرتونا نزلنا في محطة ديال زرتون بورنو، زيتون بورنو. جبرتونا ماشيين الموطع اللي يعني فيه les activités، جبرنا مفتوح هو هذاك، ما جبرناشي غادي نرجعو بحالنا بكل روح رياضية. ها انتما هذه الحديقة كاملة، شوفوا المنظر معنا، كنشارك معكم بعض اللحظات شي مزيون كما كتشوفوا. ها انتما عاود هذه هي محطة زيتون بورنو. ها انتما محطة فيها الألعاب، فيها هنايا فيها كلشي، كاينة الحديقة فيها الألعاب، فيها ها هما الألعاب فين هما. هنا كاينة الكرة، هنا إلى الله أعلم كاينة ال ski ما كذبتش. لا احسن نشوف هادشي هذا، ما عرفتش بالضبط. لا كاين والو هنا، oui كاين والو. المهم هذا هو campo، ها هو campo، ها هو. هنا campo يا. ما عرفتش شنو كاين. هما العواو صغار. Campo. اكاديميه. يا. اكاديميه. ها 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 فين كيلعبوا كيعملوا لهم. اجي تشوف، اجي ما كاين حتى. ها الكورة، ها كاج، ها campo، راه هو campo. C'est campo فين هو؟ هذه جامعة ديال الرياضة وقيلة. أكاديمية. ها campo كاج، هنا أكاديمية، حتى هو campo. ها campo، شوفوا campo ماشي عادي عندك. Campo كبير. ماشي عادي. غاز اصطناعي. كاينه باب راه فاينه. ها لا كنظن ما كاينش شي باب. ايوا حنا كنبارطاجيو معكم اللي كاين. هاد الحديقه هادي باقي غندخلو ان شاء الله نسكي ونشوفو شنو كاين. اخوان ديالي، باش ما وصلنا للموطع اللي خصنا نجوني له هو التزلج على الجليد. ها انتم كيف ما كتشوفوا ان شاء الله ندوز واحد l'expérience مزيونه. دابا غندخلو ونشوفو شنو كاين. زيتون بورنو بوز اداسي. ها انتم العنوان ديك الساعه نخليه لكم في الوصف ان شاء الله. دابا غندخلو للداخل ونشوفو شنو كاين كان وهذا l'activité. شتي، يلا خليكم معنا هنا تفرج وصافي. المهم الاخوان ديالي جينا نقعا باش نتفرجوا نشوفوا شنو كاين. دابا غندخلوا نركبوا له ان شاء الله. غير جينا نشوفوا الطليله على بيد من. ها انتم كتشوفوا الثلج هنايا، غندخلوا ان شاء الله. خليكم معنا واحد المتعه ان شاء الله غادي ندوزو ما شاء الله. خليكم معنا. ها انتم شوفوا هنا كاملوا كره ديال الثلج وكذا وداك الشيء ديال ديك الرياضه، كيلعبوا الكره على الجليد، الهوكي. الهوكي، عاد تفكرت. دابا غندخلوا ان شاء الله، خليكم معنا. كاينه هذه ديال ال ski، وهذه بيلاتيس. بيلاتيس ما عرفتش بالضبط شنو هي، ما هذه sport، صالون ديال الرياضه. هنا patiner اوداسي. هنايا بيبيك هذه ديال العود الصغارين، وكاينه جامع. المهم غنعاودو نشوفو شنو كاين تما. كتعاود من تحت ما عرفت. على ما فهمت الاخوان هادو كيتدربوا فيها، حيت كاينه هنايا l'entrée ما عندهم هنايا، وكاينه هوت تحت مره، كاينه الدراري كبار. غنهودو تحت ونشوفو شنو كاين تحت، حيت هادو ديال هذا المدرب ديالهم كيدربهم هنايا. كاينه قاعه التزلج من تحت يعني ال public، هادو لا كاينه هنايا l'entraînement. ها انتم كتشوفوا تحت غنهودو. لا كيهودو تحت عندهم كلشي. والاخوان شاف ما رحنا طالعين وادي ما طلعوا نتشلوا فوق، عندنا ودو تحت اللعب، ودابا طلعوا نشوفوا شنو كاين. نزل تحت. فريق الهوكي، التركي كيلعبوا الهوكي. شوفوا كيف كتشوفوا قطعنا tickets وغنمشيو نتزلجوا ياك خاوه. Yes، غنمشيو نتزلجوا اليوم، غنوريكم المهارات ديالي في التزلج. التزلج عاملين 650 ولكن قطعنا 4 خلاتنا ب 600. ها انتينا كتجي شي 2400 الليره. شنو تبقاو كنخليو معانا؟ شوفوا كتشوف شكون. شوفوا كيف كتشوفوا معنا ولينا نتعلموا. ها ايه ايه شحال ما نعس فيه. ايه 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 فردوس. باغي كنعرف ياك يا مريم. الله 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 الله. غير بشويش غير بشويش. ها Burada onlardan verelim, bu da onlardan. Bir tane. Çok yere düşüyor abi. والله bir tane. شنو؟ اول مره زعما غتركبوا. شبر فيا. جبتي تاتشينا ديك اللعيبه. جيب ديك اللعيبه. وجيبوا هادي. اش اش وقف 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 مع هو. تاتشينا خصك هادي. ما تلقاش. ما تلقاش. يلا ها انتم الاخوان، ها انتم الاخوان، ها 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 هو انس. ها ايه ما تخافش يا صاحبي. ها كنت غنطيح. المهم كان هذا هو فيديو ديال اليوم. هانتوما كيف كتشوفوا جبرتنا قلعنا هادشي هذا. هانتوما كتشوفوا زينا تمتعنا نشطنا شفنا الدنيا كيفاش عامله. نتمنى الفيديو يعجبكم. المهم دخلت لكم فطور مع المسجد مع هادشي هذا. المهم تقبلوا على التصوير ديالي هادشي اللي كاين هاد الساعه هادي. هانتوما نمشيو نقلعوهم دابا كما كتشوفوا سالينا الاجواء ما شاء الله ما شاء الله. كما كتشوفوا معنا. الله أكبر. الله الله. شد الباب باش نمسحكم. ماما كدخلنا معنا قسما بالله العلي العظيم. شي طايحه اللي يقول لا تقول لي لا. لا لا طيحتي ولا ما طيحتيش ما عندها شي مشكل. ها انتم الاخوان ابي تشكر لهم. بقيت عاقله انس بالضبط. انس فوقي فوقي قدام. هذه لا هذه لا هذيك انا كنت فيها. عاصمتينا. والله ما بقيت عاقل. انت فوق ولا تحت؟ والله ما بقيت عاقل. هاي هاي. لا علاش دورتي؟ لا ماشي هي. قيل هذه. هذه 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 هذه. لا هذه هذه هذه. ودي قيل هذه هذه. واش فرسيتي؟ ها هي يا صاحبي. هذه. هي قدام ديالي. 0 0 هذه سردوس. شنو كنت عملتي 1993؟ والله ما بقيت عاقل. شنو عملتي في الكود؟ شي 1 2 3 4. لا حرات لك؟ هي هذيك اخاوي اللي ما تفتحتش. شي حاجه ساهله. نسيت. ونسى كودا. ماشي ماشي. ديالك فيك انا. مع راسي عام كنت شي تعدل تاكل بصح شكون يصرا لك سبردين. واش نقول لكم الاخوان، حنا دوزونا شي 40 دقيقة. المهم les activités مزيونه الصراحه، الله قبلوا علينا هادشي اللي كاين الاخوان، دوزنا داكشي ما شاء الله. اي والله دابا انا ماشي كيشوف والله باقي كنلعب فيهم صراحة الله. كان على قلبي نعملها شحال من مرة، خصني نجي نعملها، خصني كنقول غنجي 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 غنعملها، فكتاب لي نعملها. وهادشي اللي كاين الاخوان. دابا غنشبروا الطريق نمشيو بحالنا، تهلاونا في راسكم. انا هو شارك معنا، ها هو شاركتي معنا متجلس كاين في العالم من بعد عبد الله في العالم. اخوان هنايا بالنسبة للناس اللي كتجي تسجل، انا نشرح لكم واحد القضية باش ما عارف الانسان ما عارفش. كتجيني هنايا كتسكاني هذا الكود هذا، ها هو فين هو. الا بغيتي الموقع راه كتسجل من الموقع، كتسكاني هذا الكود هذا، من بعد كتسجل، كتجي النمرة ديالك، اسمك، اصلك، من بعد كتسجل، كتمشي عنده كتخلصو. انا قال لي خلص بالكارطه، ما كيخلصوش بالفلوس. مرة جا واحد السيد وتيشوف فلوسه خلص بالكارطه، يعني الكارطه خصها ضروري تكون عندك كارطه فيها الفلوس باش تخلص، فهمتيني. انا الكارطه ما بغاتش تخدم لي. فهادشي اللي كاين الاخوان، وكان هذا هو ال vlog اليوم ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم. تهلاونا في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله. Peace. ها نتوما تفكروا كرمونا، اي والله.